صباح الخير بنات، السلام عليكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. صحيحتكم كي دوزتوا عيدكم مزيان، اموركم هانيه. غنشارك معكم الكتالوج ديال شهر 4 ان شاء الله، راه ما بقى ليه والو. هنا كنقول لكم على واحد la gamme تبعها تاع Optimas الحمراء في Oriflame وغزاله البنات. هذيك la gamme تنشاركها معكم في شي فيديو، ونبداو ان شاء الله الكتالوج. كما كتشوفوا هكا الكتالوج كيجي ديال شهر 4، زوين ربيعي بامتياز البنات. فيه عروض رائعة. عندنا هاد الشامبون ديال Milk Honey، معزز بالملكة تاع النحل العسل ديالها، وفيه ناقص 50%. وعندنا هاد المشطة الذهبية الزوينة، أكيد هادي تطير في الأول ديال stock لأن فيها واحد الثمن رائع، وراه جديد هاد النوعية ديال هاد la gamme. وجاتنا فيها حتى الصابونة البنات، وفيها حتى المقشر والجيل الاستحمام. عرفتي البنات راه هاد la gamme مصنوعة من الحليب والعسل، وداك فيها الحبيبات تاع الشهده، تاع الشهد ديال العسل البنات، رائعة. عندنا هاد المشطه تاع الجسم، وعندنا الكريم تاع اليدين، وهاد البنات الكريم تاع اللحم صافي. وهنايا عندنا العرض ديال 200 درهم، كناخدو هاد البارفان ديال Divine 169، واكيد الا كنا اعضاء الجمال ما كيبقالناش بهاد الثمن. وهذا ب79. هاد l'écran زوين واخا صغيور واعر البنات. وما نساوش les sticks ديال العرق، شوفوا بشحال كيبقاو لنا ب35. وزالينا البنات على تجربه، خصوصا هذاك ال rose كيصفي لك الابط، ما تيبقاوش دوك الطاشات كحلين، زوين فيهم بزاف. هذاك l'orange ديال الرياضة، الناس اللي كيديروا الرياضة بنات وولاد. وهذا البنات الناس اللي كيلبسوا الابيض والكحل، غزال هذاك. وعندنا هنا السيسي ديال الشعر سبراي البنات، واعرة فيها بزاف المميزات، كتعالج لك التقصف ديال الاطراف، الحرارة تاع الشعر، زعما كتحمي لك الشعر ديالك من الحرارة سواء ديال الشيشوار ولا ديال هذا ديال اشعه الشمس. وهنايا عندنا هاد la gamme متخصصة لصحاب البشرة الدهنية. وهنا ال brume البنات تاع الجسم اللي كتبغي تبقى لها الريحة في الجسم ديالها، فن جاب 3 الحلات بوزيز والعنبر وجورداني، وزالينا البنات واعر. تيبقاونا بواحد الثمن اللي زوين. les parfums البنات ديال الرجال، هاد Glacier الخضراء عند تجربه واعرة البنات، فنه. هاد ال noir ما عمرني خرجتها، دايرة ب119، يعني ناقصين فيها بزاف البنات، زوينة. هنايا BB crème غزال هذا البنات، فيه تاع حامل الشمس البنات، فيه يعني ديري وتخرجي به زوين. عندنا العكورات تا هما فيهم واحد ال promotion غزالين. هذا عندي هذاك ال marron زوين، عندي هاد العكر وكاين فيه اللوينات واعرين. شوفوا هذاك البورتو دابا ديال المناسبات غزال فن، هاد اللون رائع. وعندنا هنا مكياج، عندنا هنايا عفوا عندنا هاد العنبر الحمراء، وعندنا هاد الحلقات مجوهرات. هاد ال pack كامل شوفي بشحال كيبقى لك 139، زوينين و qualité البنات. المجوهرات ديال Oriflame زوينين. عندنا هاد les parfums تا هما رائعين. هذا Eau Sweet غزاله هاد البارفان، الناس اللي تيبغيو الريحة حلوة لويسا. وعندنا Amour Éclat، وعندنا ايفين هاد الموبيلات حتى هي زوينة ديال هاد الفصل. وعندنا هاد المجوهرات حتى هما. وهاد les parfums هاد الجوج اللي كيبغي البارفان كما قلت لكم حلوة. هادي بالورود زوينة، هادي الوريده الصراحة تستاهل تكون عندك في coiffeuse ديالك ولا في الماريو، زوينة البنات. وعندنا جورداني فلورا واعرة. وهاد البارفان البنات ديال دابا ديال الصيف والربيع، هاد الازرق. وانفينيتا غزاله البنات، عشاق انفينيتا هي كاينه هاد الشهر. وعندنا جورداني ومن هاد البارفان عندي غزاله واعرة واعرة، هذيك راقية هذيك جورداني ومن. واكلا homme زوينة، عفوا Eclat femme. وعندنا هاد les parfums بالكريمات ديالهم، فعلا البنات عرفتي كريمات فيهم الريحة والترطيب زوينين. اسينزا اللي عندها دابا اسينزا وبغات الكريم ها هو زوين البنات. وعندنا جورداني حتى هي اسينزا هاد الذهبية، واللي ما خداوش هذاك ال gourmette ها هي كاينه دابا هاد الشهر بواحد الثمن زوين البنات. يعني كتالوج متنوع. بوزيس هذه برائحة الرمان تتميل ريحتها العطور الشرقية البنات، هي وهاد ال noir حتى هادي فخامة البنات، رائعة لا في الشكل لا في الريحة. وعندنا هنايا البارفانات كاملين. وهنا ديفين عندنا الكريم تاع الجسم، وهنا échantillon اللي بغات تجرب داك الريحة. عندنا هاد البارفان الخفيفة الزوينة انثويه بامتياز ديال هاد الفصل، فيها promotion. هاد الريحة حتى هي واعرة البنات تاع الرجال اللي كيبغيو الروايح المجهدين، هاد الريحة زوينة وكتميل الشرقي بحال العود بحال زوينة. هنايا عندنا العطور ديال الرجال، عندنا Éclat Toujours حتى هي واعرة البنات ديال الاستعمال اليومي. وهاد البارفان زوين ديال الرجال. و Signature Man معروفة. وهنايا اكوا، وهذاك البارفان ديال البحر زوين. و Éclat Femme. وعندنا هاد المجموعة العناية بالقدمين تاع الرجال ولا الصباع تاع اليدين. بوزيس البنات فيها تاهي offerte زوينة. هاد la gamme تاع الرجال زوينة متكاملة، صابونه stick، رغوه تاع الحلاقة، والجيل اللي باش يغسلوا الرجال شعرهم ولحمهم، وهذيك الكريمة من بعد الحلاقة، يعني غزاله هاد la gamme. وعندنا هاد البارفان الرجال اللي ما كيبغيوش العطور اللي مجهدين، هادو ديال الفواكه غزاله وزوينه لا في الشكل لا في هذا. وعندنا اوبتيماس، هذا هو الغسول البنات باش نغسل وجهي، وافقني انا عندي بشرتي جافة ما كانش يجي معايا الصابون، تستعملت هذا الكريمي واعر البنات. وعندي هاد la gamme، هاد la gamme كاملة متكاملة خديتها في شهر 2 في رمضان، الصراحة غزاله البنات، استعملتها فنه، عطاتني ترطيب واشراقه في البشرة، الصراحة واعرة. تندير لكم شي فيديو عليها. وهذه البنات هاد المجموعة حتى هي زوينة، صحاب البشرة الجافه بالويفيرا البنات والاناناس، غزاله حتى هي هذه من Love Nature ديال اوريفلام، زوينة شفتوها، يعني فيها بزاف ال produit ات. هاد Pure Skin تنصح بها صحاب البشرة الدهنية، لانها كتبغي الغسيل، البشرة الدهنية كتبغي الغسيل باش كتحيد دوك الزيوت. وعندنا نوفيج فيها بزاف تاع les produits باش نهتنيو بشرتنا، كاينه فيها حتى l'écran. عندنا هاد القطرات ديال نياساميد واعرين البنات، جربوها البنات في ال groupe، يقدر ناخذو هاد الشهر ان شاء الله ونجربو، ناخذو ندخلو في الروتين ديالي اليومي ان شاء الله بالعناية بالبشره. وعندنا هنا نوفيج دايرة واحد التخفيض ديال 40% على l'anti-cernes، هاد الشهر ما فيها حتى شي promotion، ما عدا الا بغات تكون شي مفاجاة، العلم لله. وهي هاد الشهر كان فيها عرض رائع، خرجوها الناس اللي مهتمين وبغاو نوفيج راه خداوها. هذا البنات ديال الترطيب، عالي الترطيب واعر تاع نوفيج بلوس. وهنا عندنا multi فيتامينات ديال العيالات وتاع الرجال، واعر هاد الفيتامين اللي عندهم ناقص في الفيتامينات. عندنا هاد البواطه البنات فيها مجموعة هكا تاخدي ال sachet كتحلها كتشربيها في النهار ديالك في وسط الوجبة. وعندنا هذا البنات vitamine C ديال على حساب الاكسدة والناس اللي بيعالجوا بزاف الامور في البشرة من الداخل، هذاك زوين. وعندنا الاوميغا، شوفوا فيه واحد الثمن خيالي زوين البنات. وهنا المكياج، هاد العكيرات الزوينين واخا تشوفوهم هكا صغار واعرين البنات، عند تجربه مجرباهم فنين. هنايا عندنا اقلام العينين، هاد بيك فلاش واعرة écran، الناس اللي عندهم مشاكل في الضفيرات ديالهم. وهنا الصباغه من ديوان واعرة البنات. عندنا هنا العكوره وحتى مرطبات البنات زوينين، فيهم حتى هما واحد التخفيض رائع البنات. اللي بغات تستافد من المكياج ديال اوريفلام راه جوده عالية وحديث، يعني ديال ال tendance في هاد الوقيته. وهاد les pinces زوينة عندي هذيك البنات ديال ال fond de teint واعرين، كل مرة كناخد pince البنات تنجمع المجموعة ان شاء الله كاملة. هذا واعر البنات على حسب تحديد الحجبان. وعندنا داك الملقط حتى هو، عندنا داك ديال الشفيرات، يعني مكياج واعر من ديوان غزال البنات، داكشي الجديد. وهنايا اللي كيبغيو داك السموريه زوين، راه هي بودره وكريمه. وجورداني مكياج ديالها زوين، هذاك البنات الاساس الاولاني كيعطيك ترطيب، fond de teint ما نهضروش عليه غزال. وعندنا هاد البرومو ناس ديال كما قلت لكم كيعتنيو بالاظافر ديالهم، هذا من مصنوع من الحامض والوفيرا زوينين. هادو اللي ما استفدش من هاد البرومو زوين. عندنا ديولوجي لصحاب البشرة الشعر الدهني، وعندنا فيه السيروم وفيه برودويات. وهذا زوين ديال الترطيب. وعندنا العناية باليدين، هنا القدمين فيت اب زوينة البنات. هنا المنطقة الحساسة gel intime، شوفوا بشحال كيبقى لكم. وعندنا هاد البرومو ديال الوليدات الصغار، الا خديتي معجون تاع الاسنان كتاخدي فرشاط فابور مجاني زوين، و les gels douche. وهنا اوبتي فريش البنات صافي. وعندنا هاد المشيطات تاع الشعر. وشوفوا عندنا شابان البنات غزال تيبقى ب35، هذا ديال الكوكو القمح واعر، هذا ديال الويفيرا الناس اللي عندهم القشرة وشعرهم جاف، وهذا ديال الناس شعرهم الدهني ديال الحامض. وهذا الشامبو العائلي شوفوا كيبقى بواحد الثمن اللي زوين. وهذا البنات gel douche مرطب، و les gels douche البنات ديال الاناناس الفواكه وال fraise، شوفوا تيبقى لنا ب35 واعرة البنات استافدوا منه. وهنا عندنا قلم ديال العينين والماسكارا فيهم واحد التخفيض رائع. وما ننساوش تندر كير. هادو هما العروض اللي كاينين هاد الشهر، واللي بغات شي حاجة مرحبا بها. تواصل.